السلام عليكم، أهلا وسهلا. من تحت الانتركوم ومسيطر على الأوضاع، هذه العبارة أقولها لمتابعين القدامى يعرفوا إيش من تحت الانتركوم ومسيطر على الأوضاع. الجدد الله يحييكم ويعد لكم هي، اللي ما لحقوا يشوفوها أنا من زمان على الموضوع ده. القدامى عارفين الموضوع ده وحيضحكوا، أنا متأكد اللي يتابعوني. من تحت الانتركوم ومسيطر على الأوضاع، هاي ركز معايا. الكلام اللي راح أقوله كل رجاء لكل ولي أمر وأب أسرة تكتب ودانه معايا، وكل ابن وبنت وزوجة توري السنابات هذه لزوجها أب الأسرة. فرسالة لكل أب رجل بمعنى الكلمة رجل، ركزوا على كلمة رجل، تكتب ودانه في اللي جاي بإذن الله تعالى. السنابات هذه كلها راح أرفعها في قناتي، قناة هاني الحرازي في اليوتيوب. ركز معايا. نبدأ بسم الله، على جديد، على نظيف، على مدري ايه، على كذا. اذكر الله صلى على النبي. يلا نبدأ. في البداية كل أب وكل من يشوفني اذكر الله ويصلي على النبي. بارك الله فيك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين، عدد خلقه وامداد كلماته ورضا نفسه. ختمت كلامي بالزوج الرجل، الرجل بمعنى الكلمة الرجل. طيب، كآباء في لنا حقوق على أبنائنا، وفي أبنائنا لهم حقوق علينا. وتكلمت من أول في خصوص هذا الموضوع أو بما يخص هذا الموضوع عن حقوق الآباء والأبناء، وقلت أيها الأب لك أن تتخيل في أشياء يغفل عنها الآباء والأمهات. سؤال يسأل عنه يوم القيامة، أنت بالذات، هل سمحت لأبنائك أن يبروا بك؟ إذا ما سمحت لهم حتسأل ليش، فتحاسب. فتخيل هذا الشيء تحاسب عليه. فرسالتي، ليش بقول الكلام ده؟ لأني قسما بالله العلي العظيم، أعيد وأكرر، قسما بالله العلي العظيم، ولست مجبرا إني أحلف لكم إني مطلع على قصة يشيب لها الرأس. أب له شخصيتين، ممتاز ورائع وجميل ويخاف الله ويتكلم عن العدل والمحبة و خارج المنزل، وداخل المنزل غضنفر وجه آخر من باب وجهة نظره إنه هو إيش؟ يربي. هذا الشخص مليان منه كثير في مجتمعنا للأسف، له وجهين، وبالذات من يكون برا وعليه الصلاح والتقوى وما شاء الله تبارك مظهره الخارجي بين قوسين يوحي بالنمطية الدينية الجميلة السمحة الدقنية، كل هذه الأمور زي ما قلت لكم، كل هذه الأمور. طبعا أنا أقصد في المجمل كل أب له شخصيتين. أعرف أن هناك آباء مو شرط دقنية، بس القصة اللي أنا واقف عليها الآن هذا الشخص متدين، دقنه أكبر من دقني، ولكن تعامله في البيت مختلف تماما عن برا. يدعي بالعدل وحب الأبناء والتعامل بلطف والتعامل، ويجي جوة بيته فرعون موجودين. كلامي لدول الناس ابو شخصيتين. الثاني حتى لو ما عنده دقن في البيت فرعون، برا بشكات وحلو وجميل ومجتمعي ولسانه ينقط عسل مع اللي برا، وفي البيت من يوم يخش على زوجته وعياله فرعون. أنا هذا كلامي لهم، والله ثم والله ثم والله ثق تماما أيها الأب إلا أنت بالشخصية هذه وتعرف نفسك، أولادك هيجي يوم يرجون الله فرقاك. نعم، يرجون الله سبحانه وتعالى فرقاك. أجل تبغاهم يقطرفوا؟ لا لا لا، فرحانين بيك فوق. وسوف تتحقق سنة الله أو أحد سنن الله في الكون، وهو دوام الحالي من المحال. يعني ما حتقعد طول عمرك قوي متجبر فرعون برا بشكل وجوا بشكل، حتضعف وتصير هرم، وتحتاج من يطبطب عليك، تحتاج من يعطف عليك، تحتاج ابتسامة. تزرع تحصد، ما حتحصل أحد. لا تقول بر وأنا أبوهم وبر الوالدين لا، ما في الكلام ده. تزرع تحصد. أرجوكم مروا الكلام ده وفرجوه لكل أب تحس إنه هو متجبر. أيها الأب المتجبر، ألحق نفسك واشكر الله سبحانه وتعالى بأنك تسوي الخير في أهلك. خيركم خيركم لأهله، خيركم لأهله. والحق نفسك قبل ما تقول سبق السيف العذل. وصلت؟
يذكر الله صلى على النبي وقول معايا آمين. اللهم يقر عيني وعينك بأبنائك وبناتك، ويقر عيني بأبنائي وبناتي. بإيش؟ بحسن التربية، ونحصد ما زرعناه. الله يكسبهم رضاكم، والله يكسبكم الأجر في حسن تربيتهم. أرجوكم، أرجوك بالذات أنت أيها الأب، أرجوك لا تزعل مني. خط الوعيد فيك، لأن عارف أنك أنت عارف معظم الحقوق. يا أخي حق من أحد حقوق الأبناء حسن تسمية. تخيل، فما بالك أنت تعامله بقسوة بحجة التربية. فوق والحق نفسك. أذكر الله صلى على النبي نطلقها فقرة بسنابة ممكنة جميلة حلوة. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه. أعيد وأكرر، السنابة هذه أرفعها على قناتي، قناة هاني الحرازي في اليوتيوب، عشان الوقت ما بترجعوا لها ترجعوا لها.